Assalamu alaikum azul fillaoun matahallin. Bonjour les amis, bonjour les abonnés et bonjour aux gens de passage qui regardent cette modeste vidéo. جيت ندير لكم خاوتي اليوم هذا الفيديو هذه نديرو شويه على un thème très important هي الخدمه في اوروبا وامريكا الشماليه en général الولايات المتحده والكندا والاوروب. C'est-à-dire c'est un thème très intéressant où normalement ما ندير لكم juste une seule vidéo fait parce que c'est très très large ou compliqué يعني فيه بزاف خلفيات. ندير لكم déjà هاد la première vidéo هذه نقدروا نقولوا comme une introduction يعني au thème باش بنادم يدخل في هذا لو تيم هذا. نقصوا شويه على à peu près comment que ça se passe à gauche et à droite les pays anglo-saxons وفي l'Europe classique l'ancienne Europe كيما نقولوا. فما يخفاش عليكم الانسان donc le premier souci نتاعو كي يلحق البلاد سي يعني مصدر العيش c'est-à-dire le gagne-pain الخدمه كاين دي بيي وين الخدمه اللي ان بو بلو فاسيل تقدر تلقى خدمه سهله يعني بطريقه سهله وكاين بلدان وين الخدمه تلقاها بطريقه صعيبه بزاف مي مالغري صعيبه بزاف الرزق كاين بارتو في الارض هذه سيتادير اللي يكون انسان موتيفي وحاب يخدم تو تار يلحق لوبجيكتيف تاعو. دونك خوتي نبداو بلي بيي انجلو ساكسون سيتادير الولايات المتحده. الخدمه في الولايات المتحده نقدر نقولوا سي لو بلو سوبل اونتر غيمي. الولايات المتحده باش تخدم سيتادير عندك دو بوسيبيليتي لا غرين كارد تو دوموند لا غرين كارد سيتادير قبل ما تجي من البلاد tu fais une demande d'immigration légale green card تتزوج مع وحده عندها الجنسيه الامريكيه ولا une résidente aux États-Unis régularisée بكوارتها تروح étudiant aux États-Unis ولا تلحق لي زيتازوني بفيزا تاع خدمه ماشي فيزا تاع خدمه بفيزا ادميتون توريستيك. ابري لو ريسك ونراه بالفيزا توريستيك سيك يخصك اوبليغاتوارمون تلقى خدمه سيريوز باش تقدر تريغولاريزي روحك داير. مي سي ان بو كومبليكي بصح في الحالات الاولين ثلاثه اللي هضرنا عليهم تلحق الولايات المتحده الخدمه كاينه سيتادير خدمه ديكلاري ماشي ديكلاري كيما تحب. كاين خدمه في الكحل والخدمه في déclaré بورقها يعني ما عندهم aucun problème sur le marché du travail ما عندهم حتى مشكل الخدمه على راسها. pour les étudiants يلقى هذيك الخدمه كيما يقول لكم les emplois saisonniers يلقى هذوك يلقى خدمه par exemple pour financer ses études ويعني سي لي فري تاعو ما حتى مشكل. اللي عنده الجرين كارد دونك لوجيكمون دافونس انسان كاليفي عنده ديبلوم تو يلحق الامريكان ما تكونش عنده مشكل مع اللغه يلقى الخدمه تري تري بيان امبيكابل. يعني لا بوليتيك امريكان في الشؤون تاع العمل اللي تري تري سوبل برك الانسان يكون عنده وثيقه هذا ما كان هذا هو لو برينسيبال. في الكندا ا بو بري نقدروا نقولوا كيف ا بو بري دون لونسومبل كيف سيتادير عندك بروسيدور تاع ايتود تاع يعني tu t'es inscrit في une fac تروح كوم ايتيديون عندك الحق تخدم يا با بروبليم. درت اون دوموند ديميغراسيون ليغال من الكونسولات تاع الكندا في البلاد تلحق الكندا نورمالمون تلقى خدمه باسكو علاه يعطيو لا دوموند ديميغراسيون ليغال من البلاد ديريكتومون لكندا الناس اللي فيهم واحد الشروط سادي عندهم دي ديبلوم هما يعني دي ديبلوم سبيسيفيك. هاد لي ديبلوم هادوما سون تري تري دوموندي سيتادير يحوسوا كي تروح لي زاجونس d'emploi تلقى هذا لو ميتي تري تري دوموندي سادير تلحق الكندا ما عندكش مشكل تاع الشغل من بعد. كاين لو تروازيام كا سادير فيزا توريستيك في الكندا سي ان بو بلو كومبليكي كيما الامريكان. كاين بوسيبيليتي تريغولاريزي روحك لو كان تلقى كونطرا ترافاي وخدمه ايتو فيها شويه دي ديمارش وجري مي عندك لا بوسيبيليتي تريغولاريزي روحك تو دوموند une carte de séjour وتخدم والله يسهل عليك. طونك راك خدام ما راكش عايد بليزات سوسيال في هذا لو كات فيغور هذا سا نو لي ديرونج با ما كاش بروبليم. دونك كواكو صعب شويه الكندا لي ديرنيير زاني هادو بارابور لواحد العوام مي نقدروا نقولوا سي بوكو بلو سوبل. Le troisième pays anglo-saxon, c'est-à-dire l'Angleterre, pareil, l'Angleterre, le marché du travail est ouvert. C'est-à-dire المهم تلحق l'Angleterre تحط رجلك حطيت رجلك في l'Angleterre il y a tout est possible, c'est-à-dire تقدر تريغولاريزي روحك que ça soit pour un étudiant ou là pour واحد اللي دار même un visa
touristique l'Angleterre, une fois tu as un petit contrat de travail, من حقك تقعد دير كوارط et tout وتافونسي ودير حوايج. مي ولكن المشكل وين راه؟ المشكل راهو في لوروب l'ancienne Europe, c'est-à-dire من اسبانيا حتى لا نرويج وديها حتى مالطا ولا غريس de l'autre côté. L'ancienne Europe c'est beaucoup plus compliqué, mais malgré يعني الصعوبات يقدر الانسان يدار في لوبجيكتيف تاعو يسانستال ويدير حياته ويلي سيريو وعنده كاع التاهيلات. كل حاجه اي بوسيبل، c'est-à-dire تقدر بالمعاونه تاع ربي تقدر دير كوارتك و تو تانستال ماشي مشكل. مي كاين واحد الشروط الاولين وشنو هما الشروط؟ سي الزواج. هذا اللي ما عندوش، اللي ما جاش كوم اتيديون ولا كيما يقول لكم ما عندوش يعني كيما يقول لكم واحد لي كاليفيكاسيون سبيسيال، يجي باغ اكزومبل يجيب فيزا توريستيك. هذاكم لي فيزا دو ترافاي تو بو لي اوبتونير في اوروبا، تقدر. كاين بلدان كيما المانيا، كاين بلدان كيما هولندا وما يشبه، tu peux obtenir des visas de travail. C'est-à-dire من البلاد دير دوموند دو فيزا دو ترافاي، ça existe même فرنسا و ça existe. مي لازم لك تكون عندك واحد المهن سبيسيال، c'est-à-dire c'est une liste d'emploi extrêmement demandée هنايا، ولا كاليفيكاسيون تاعها صعيبه والقرايه تاعها صعيبه. كيما مثلا ناخذكم اكزومبل، تكون ميدسان سبيسياليست، انجينيور اوتمون كاليفي، خرج من اون غروند ايكول وعندك كاع الشروط يعني اللي تلبيها في هذيك لا دوموند، تقدر دير اون دوموند دو فيزا دو ترافاي. سي بوسيبل تجي تخدم في لوروب هنا فيزا دو ترافاي، تاخذ الكونطرا تاعك هذاك، اون فوا كو خديت الكونطرا تاخذ لا كارت دو 10 ans باك دير الجنسيه كاع بلو تار سون بروبليم. يعني تو تي فيزابل. القرايه تحل واحد البيبان كيما يقول لكم دي فوا انكرويابل. يعني هذا هو لو بوت تاع القرايه، الانسان علاه يقرا باش ما يتعبش ا مومون دوني في حياته، ما يتعبش. دونك خوتي اون جينيرال هذه هي. مي في لوروب لو ميور مويان اونتر غيمي كيما يقول لكم باش الانسان يدير كوارتو ويبدا يخدم ويطاكي حياته يعني ترونكيلمون سورانمون هي الزواج. الزواج درت عليه واحد لو سوجي لا فيديو اللي جات جوست افون سيلا. هذاك سي ان اوتر ديبا باسكو علاه، باسكو الانسان سيتادير كي هذه نحكوا في لو كا تاع الانسان عنده الخيار بين يتزوج مع اوروبيه ولا جزائريه الاصل ولا عربيه، سيتادير فيها هذه اللي ديستيني لو ديبا هذا، وديستيني للانسان اللي ربي عطاه الخيار بين هذه وهذه. دونك سا سي ان اوتر ديبا، بصح نهضروا حنا اون جينيرال. سيتادير الزواج سي لو سول موين اللي ما نلقاولوش حل. كومون امبيشي لي جون باش يجيو، ما صابولوش حل. ما تقدرش نتايا في اي بلاد في العالم تقول لك سواء المراه ولا راجل ما تتزوجيش بهذا الانسان عنده جنسيه واحده اخرى. و ابارتير دو مومون هذاك الانسان اللي عنده لا ناسيوناليتي تاع هذيك البلاد ديسيدا يتزوج مع كومبودجي، ديسيدا يتزوج مع صومالي، مع مانيش عارف انا وشنو، ما تقدرش تقول له نمنعك تعيش الحياه الزوجيه تاعك مع الكوبل هذاك. سادي ان كوبل كي يتزوج متعدد الجنسيات تضوى تعيش في بلاد السيد وفي بلاد المراه، ولا بلاد المراه وبلاد السيد. ما حتى دوله في العالم تمنعك من الحياه الزوجيه. سادي ما تدخل معاهم في لا جوستيس. القوانين تاع البلدان اون جينيرال وين يعني حقوق الانسان تنشط، ما تقدرش تمنع زوجين هكذا يعيشوا اونصومبل. سادي سو اوبليجي افوك كوارت، اوبليجي سي اون اوبليغاسيون، ما عندهمش خيار موان كو راك مباصي. سيتادير لا قدر الله عندك كازي جوديسيار تخيل درت مشاكل يدو هذيك حاجه واحده اخرى. بصح كي تكون انسان يعني عندك كازي جوديسيار وما عندكش يعني ما عندكش كازي جوديسيار وكما يقول لك ومتزوج مع اون اوروبيان ولا متزوجه مع انسان عنده الجنسيه الاوروبيه، ils sont obligés irrégulariser. و بارتير دو سو مومون لا الانسان اللي ريغولاريزي يقدر يتكل على الله. كاين حاله واحده اخرى في اوروبا تاع لي زيتيديون عندهم في حقهم يعني ماشي مشكل. كاين بلدان عندهم الحق يخدموا 20 ساعه، كاين بلدان عندهم الحق يخدموا 30 ساعه، كاين بلدان في اوروبا عندهم الحق يخدموا اوتون دور كيفال، ماشي مشكل. دونك سا ديبون البلاد اللي راك ساكن فيها، من تما يوتوريزيوك يعطيوك لوتوريزاسيون اوتون كيتوديون
تخدم وعلاه هما دايرين هذا السيستم باش ليتيديون ما يتكلش على والديه سيتادير يجيب مصدر العيش تاعو باش يخلص السكنه تاعو ماكلتو حوايجو المصاريف تاعو tu es obligé تخلي ليتيديون يكون عنده الحق العمل دونك قلنا ليتيديون الزواج ولا demande de visa de travail qui est très compliqué réservé لواحد المهن سبيسيال واحد المهن سبيسيال مي سي بوسيبل ومن بعد كاين واحد السيستم الناس اللي ما جازتش بالزواج اللي ما حبتش الزواج باغ اكزومبل ان étudiant جا دار كوارتو تاع étudiant il a fini le cursus obtenu الدبلوم تاعو واش لازم له يدير لازم له يخير في البلاد اللي راه فيها لا ريجيون وين كاينه اون غروند دوموند دو ترافاي في المهنه تاعو اللي قرا فيها يعيطوا لهم لي زومبلوا اوبوزابل وهذا السيستم تاع الامبلوا اوبوزابل سي ان سيستم اوروبي باكمل سيتادير كل البلاد المانيا عندها ليست تاعها لا هولندا عندها ليست تاعها فرنسا عندها لا ليست تاعها واسبانيا عندها لا ليست تاعها وهذا لا ليست ماشي كيف من ولايه لواحده اخرى كاين ولايات يدومونديو باغ اكزومبل عندهم une liste de 30 emplois 30 خدمه il y a plus de demandes que يعني non il y a plus d'offres d'emploi que de demandes c'est-à-dire ما لاقيينش الناس مؤهلين في هذه الصنعه هذه لازم الاتيديون دي يكون انتيليجون قال جي اوبتوني مون ديبلوم في هذا الدومين قبل ما يكمل العام الاخر تاعو يرونسيني قال تيا في الولايه هذه الخدمه تاعي متوفره و elle fait partie من لا ليست تاع لي زومبلوا اوبوزابل سيتادير يروح ينستالي تما كمل لي زيتود يجيب ديبلومو يستالي تما ويدوموندي الخدمه هذيك ويدوموندي يعطوا له تيت دو سيجور يعطوا له فيزا تاع عام استغفر الله يا ربي يعطوا له تيت دو سيجور تاع عام رينوفلابل اون فوا ولا دو ولا يقدر يدوموندي 10 ans كاريمون باسكو علاه ميم لا بريفكتور ما تقدرش تقول لهم لا ما نريغولاريزيش كمل قرايتك وروح لبلادك سي با بوسيبل وعلاه باسكو يخرج لهم هذيك لا ليست باللي هذا لا كاليفيكاسيون تاعو يعني المهنه تاعو راهي مطلوبه بزاف في الولايه هذه وعلاه ما حبيتوش ريغولاريزي ستادير يروح يشوف ان بروميي افوكا ولا اون اسوسياسيون يديروا بريسيون على لا بريفكتور يعطوا له كوارتو بصح لازم له شرط يكون عنده اون كاليفيكاسيون في هذه المهن يقدر يحوس عليهم وحده في انترنت ولايه بولايه ريجيون بريجيون لازم انسان يكون انتيليجون قلت لكم الحاله تاع لي فيزا الناس اللي جاو فيزا دو ترافاي لي اوتمون كاليفي سادير الدكاتره ou certains professeurs d'université les enseignants كاين مهن يعطوك فيزا دو ترافاي هادوما يجي يخدم ديريكت يجي يرفد بالفيزا دو ترافاي تاعو يجي يسبريزونط على بريفكتور يعطوا له تيت دو سيجور يعني الخدمه تاعو راهي واجده لقى ان امبلوايور لقى اون بروميس دومبوش هذا يسيني يبدا يخدم ويسكن ما كان حتى مشكل دونك راه خدام من حقه يقعد هنايا ومن حقه او بو دو سيغتان زاني يدوموندي لا كارت دو واقع عام ولا عامين يدوموندي لا كارت دو سيجور دو 10 ans يقدر ميم يتجنس بلا زواج ولا حاجه اخرى مي الحاله اللي تهم تو الموند براتيكمون تو الموند هي الزواج يسو اوبليجي يعطوك الوثائق مي ولكن كاين شرط دونك راهم فاقوا المارياج بلون هذاك تو دونك لازم لك تقعد ابوبري سا ديبون دان بيي ان تقعد 3 سنين 4 سنين يوبليجيوك تقعد 3 سنين 4 سنين مينيموم مع هذاك الزوج ولا الزوجه باش يعطيو لك 10 سنين باسكو اذا عطاو لك 10 سنين بين قوسين ما يقدروش يخلص ما يقدروش او بو 10 حياه هنايا تعاود تولي 10 ابخي يقول لك لا ما نقدرش نوفليو لك خويا خلاص راك هنا عندك سكنه عندك بالك دراري عندك طوموبيل مانفيستي عندك كونت بونكير راك بالك تاجر راك سادي انتيغري في لا في سوسيال ما يقدرش يقول لك ابو 10 سنين حبيبنا لا ا بوين كو درت ديكا زبلتها درت حبس ولا درت مشاكل دونك الزواج سي تري امبورطون هذا لو كا تاع الزواج يطبق على تو الموند ستادير لي 3 كا اللي هضرنا عليهم يجي هنا في اوروب يتزوج ولا في الامريك دو نور ولا في كندا ولا وين تحبوا تتزوج مع انسان متجنس عنده الجنسيه تاع البلاد هذيك من حقك تقعد ما يقدر حتى بلاد تحرم الزوج مع يعني يعيش مع الزوجه تاعو ولا الزوجه تعيش مع زوجها تقدر ميم تروح معاهم للتريبيونال انترناسيونال تاع لا كاع يخي يندمنيزيوك ما كانش اللي عنده الحق ما كان حتى جوج يقول لك نو نسيباري كوبل باسكو انت عندك جنسيه تاع البلاد وهي هنا تسكن دوك نكسروا الزواج ما تقدرش تكسر الزواج
سي ان باكت بين شخصين والحكومه، c'est-à-dire حاجه ما تتكسرش، راه ميثاق. دونك خاوتي هذه اون جينيرال. كاين واحد لي ليجوند نسمعوهم دي فوا، تسمع واحد لي ليجوند من بيني انا شخصيا، اعوذ بالله من كلمه انا، يا بلوس دو 20 ans كي قبل ما نجي كنت نقصر مع دي زيميغري في البلاد، كسوا لا فامي ولا دي جون دو فلونتوراج. كنت اون فورماسيون، يعني كان بنادم مازال يقرايتو، مازال ما جبتش، كنت جون. واحد النهار قال لي واحد انونسيان ايميغري من لا فامي، قال لي واش راك حاب دير؟ قلت له انايا نيتي نروح نعيش في الخارج. قلت له ما، قال لي والبلاد، قلت له نو والو، قلت له انا ما، يعني كان لوبجيكتيف تاعي شخصيا بروميي نروح. قلت انا كساسوا لامريك دو نور ولا كساسوا لوروب، نروح ما نقعدش، خلاص جي ديسيدي، قررت في راسي، درتو اوبجيكتيف، قلت نروح ما نقعدش. قال لي بدا يضحك عليا، انا شافي نحكيها لكم هذه، يعني والله تجربه يعني شخصيه. ضحك كان مع الجماعه هكذا، قال لهم راكم تسمعوا حب يروح يسكن في اوروبا، حسبها سهله. قال لي حاك حاسب انت، روح وتزوج وروح وخدم، وقال لي زعما القرايه راك تقرا فيها هذه، يعني زعما راك حاسب الدبلوم تاعك يستعرفوا به في تما، ولا راك حدير به حاجه. قال لي تجي لهنايا مامي اذا جيت خليته يطبع مع خاوتك وراك قاعد وخلاص. قال لي يعني اوبلي كاع لا موتيفاسيون اللي عندك هذه كاع افاسا هذه. ا مومون دوني قريت قنعني، قلت بالك عنده الحق، سي انونسيون، بالك عنده الحق. خوتي ايلوني غيان، والله العظيم ايلوني غيان. الانسان شوفوا دي سيريو، وليد فاميليا مربي، يبريزونتي بيان، يعرف يهضر، ماشي اغريسيف، عنده مهنه شابه، كما يقول لكم عنده واحد التاهيلات في التربيه تاعو، والله العظيم غير تروح مع لي زانديان تعيش وتاكل خبز معهم، باسكو علاه يلقاوك عندك حرفه، تعرف دير واحد الصوالح، تعرف تهضر، مربي، ماشي يعني يلقاو فيك واحد الشروط اللي نطلبوها حنا كاع كبشر، نطلبوها كاع الانسانيه تكون موفره فيها. شكون يحب انسان يتعامل مع انسان اغريسيف، ولا انسان يتضارب، ولا انسان ما يصلح له والو، ولا فنيان؟ سي با بوسيبل. لو كان تلقى انسان انت يجي يهضر معاك ولا يطلب منك حاجه وعنده واحد الشروط، بالك تعطي له سروالك تعطيه له. دونك هذا قلت لكم كما قلت لكم في لا بروميير فيديو اللي درتها في لاشين هذه، قلت لكم الانسان قبل ما يتغرب اخوتي، لو بروميير اوبجيكتيف تاعو كاين واحد لا ليست ابو بري تاع شروط عطيتها لكم، سيتادير الانسان يتعلم اللغه تاع البلاد اللي راه ناوي يروح لها باي ثمن. كاين الحمد لله، كاين كتابات، كاين سيت انترنت، كاين بزاف حوايج تقدر تتعلم نيمبورط كال لونغ، تتعلم اللغه، سيتادير او موان لي باز تاع اللغه هذه باش تقدر تتعامل مع الناس. تجي مربي، ما تجيبش طبايع شيلين معاك، اذا تكيف الكيف وتشرب وتضرب بالكاشيه دير واحد الصوالح، تجي لهنا تجيب معاك هذوك الطبايع، هنايا تولي تدور في مضارب اللي لا تحمد عقباها، صدير المشاكل اون بيرسبكتيف سور. تجي ما عندك اوكان تاهيل، ما عندك اوكان ميتي، ما تعرف دير والو، يسقسيوك واش تعرف دير، والو، واش خدمت، والو. او موان قال انا جو سوي بيتزايو، جو سوي بولونجي، جو سوي مانيش عارف انا بوشي، شوفور دون كوندكتور دونجان، شوفور ترونسبور اون كومون. المهم تجيب معاك مؤهلات وتاهيلات اللي يسمحوا لك بلو تار تقابل، صديق كيسقسيوك واش تصلح انت، تقول له انا نصلح ندير هذه الحاجه. ديجا الانسان هذاك سا لوي دون اونفي دو ديسكوتي افيك توا، يقول لك انسان كاليفي عنده ميتي تو، يعرف واحد اون سبيسياليتي هكذايا، يعني الناس يسانتيريسا توا. ديجا كاين واحد الشروط كيما قلت لكم في لا بروميير فيديو، ما نولي لهمش، مي كاين شروط لازم الانسان يجيبهم في الباجاج تاعو مع حوايجو قبل ما ينوي يروح لبلاد واحده اخرى. قلت لكم تصدم لبلاد واحده اخرى وحدك، الدور ما تلقاش انسان يساندك من اللور، وهنايا سي فيني هذيك المؤازره والمعاونه، تذكر زعما تقول نروح منا كاين ولاد حومتي ولا الناس ولا بزاف بوكو دالجيريان، والله غير غرقوك. كاين الناس تلمو ميشون يقدروا هما يبلغوا بك لابوليس ويديروا لك مشاكل ولا يشريوها لك كاع. راه تسمع واحد لي زافير هنا تنخلع تدهش تدخل يعني والدرجه اللي لحقنا لها. دونك خاوتي الخدمه تو تي فيزابل. هنايا عندك اوسي لا بوسيبيليتي تعاود تولي تقرا. انا شخصيا كي لحقت افيك مون ديبلوم دو باز
اللي جبتو معايا ريغولاريزيت روحي بالعقل كوارديتو، ومن بعد تيك خدمت واحد 2 3 زون. نكذب عليكم نقول لكم ست روحي نباتيني عندي كاليفيكاسيون. هذيك لا كاليفيكاسيون غير حبيت نخدمها، قالوا لي لازم لك هاد لابيليتاسيون لازم لك تفاليدي ديبلومك. رحت لاكاديمي، راني شايف واحد الاكاديميه خزروا الدبلوم تاعي، قالوا لي دبلوم جزائري، قالوا لي ما عندنا حتى معاهدات مع الجزائر حنايا اون سكي كونسيرن لا ريغولاريزاسيون لا كيفاش يقولوا لا ليغاليزاسيون دي ديبلوم ولا ليكيفالونس. ما يمد لك ما يستعرفش كاع بالدبلوم تاعك، باسكو علاه هي قضيه تاع معاهدات، ماشي ما راكش كاباب تخدم ولا ديبلوم يسوى والو، سيك بلادك ما سينياتش معاهدات. ستادير بلادنا نورمالمون البلاد اللي فيها جاليه جزائريه هما الاكاديميات يتكونتاكتاو بيناتهم، يديروا معاهدات، يقزبوا. باسكو علاه ماكش تقزب، تقزب لولادك اللي راهم مخيوسين. قلت لك عندنا 7 ملايين جزائري في الخارج، من بينهم 5 ملايين قريب 6 في اوروبا. سي انورم اخوتي. دوك نورمالمون الحكومه تاعنا والقنصليات هنايا والاكاديميات في البلاد يخمموا علينا حنا ابارتيغ دو مومون وين خرجت من الجزائر نساوك، شطبوا اسمك من ليستا، قال لك هنانا راح الحمد لله واحد نقصان شو تبراو منك. 7 ملايين راهي تونس وليبيا غيوني شعب. حنايا ما داروش هذاك كيما يقول لكم الخدمه هذيك تاع كونتاكتيو، ماشي حنا نروحوا نجرو موراهم، باسكو ماشي هما اللي عندهم الغاشي عندنا. انت اللي تروح عندهم تقول له يا ودي عندي الجاليه هنايا، عندي دي جون كاليفيي مساكن، كاين دي زانجينيور ولاو يخدموا في الخبز، انجينيور ولا يخدم في الباتيمون، ماسون ولا اوفريي، باسكو الدبلوم تاعو ما تعرفولوش به. دونك حرام ولا غير حرام، يعني خساره. لازم سيتادير الانسان كي الحق قلت لكم شخصيا، يعني نعاود نولي السوجي تاعي، قالوا لي الدبلوم تاعك ما عطاو لي ورقه تقول بلي الدبلوم اللي ايكيفالون ا بو بري ا سا، مي ما كاش ايكيفالون، سيتادير ا بو بري هكذا. خرجت والله مبريز، يعني شايف بغيت نخمم قلت كيفاش نقدر نلحق باش ندير الخدمه اللي انا حابها، يعني الحاجه اللي تفورميت فيها انايا وشنو هو لوبجيكتيف. كاين هنايا دي بوسيبيليتي. لافونتاج في اوروبا ولا في امريكا الشماليه كاين دي بوسيبيليتي تقدر دير دي فاليداسيون دي زاكي، ستادير تخدم في مهنه تقدر دوموندي او بو دو 5 ans في هذيك المهنه ولا 3 سنين، ابارتيغ دو 3 ans دوموندي عطوك ديبلوم في هذيك المهنه هذيك. دونك لا بروميير دي شوز واش درت انايا، فيك جو مو سو دي اني خدمت 3 سنين في هذه الخدمه هذه، جي دوموندي ديجا ان بروميير ديبلوم. عطاولي ان باك، جي ريوسي، درت اون فاليداسيون دي زاكي صعيبه ماشي سهله، لازم لك دوسي وميموار ومنا وجري ووقت، يعني tu consacres beaucoup de temps. الانسان عاود قرا عاود دوكيومونطاج كتابات، المهم ميزيريا شويه، واحد الميزيريا هذيك راه تجري واحد اون اني. كملت نخدم اون باراليل، عطاولي النيفو، كي عطاولي النيفو باك، بالنيفو باك عاودت سيتادير كيما يقول لكم قرايه وخدمه، يعني خدام كور دو سوار. J'ai obtenu le deuxième diplôme. Qui a obtenu le deuxième diplôme? أنا شخصيا هذه يعني تجربة خاصة. J'ai postulé في خدمة اللي توشي البتروكيمياء والرافيناج، يعني المهنة تاعي على باز. عندي تري تري غون سوسيتي ما نعطيلكمش اسمها، يعني من أكبر الشركات العالمية في البترول والبتروشيمياء. بوستوليت واحد لوفر دومبلوا، بوستوليت تاك عيطولي. بون سقسيت الناس انا قالوا لي غير ما يشقاش، قالوا لي انت عندك ديبلوم دو باز جزائري ما يستعرفوش بيك، ويعني راك تبارتيني في الفيد. داك رحت منا لي زونتروتيان بالعقل، جوزت لي تيست لاك غير بالعقل. شاف لي دو ديبلوم فرونسي، يعني هذاك لي دو باك اونتر غيمي كو جي اوبتوني هنا بالفاليداسيون دي زاكي، وشاف ديبلوم الجيريان الاول خزر، قال لي فريمون يعني عندك ان ديبلوم دو باز اللي في الخدمه هذه، سيتي على باز دون سو ميتي لا. قلت له وي، قال لي وعلاه ما درتش ليكيفالونس؟ قلت له ما كاش ليكيفالونس، ما كاش معادله بين زوج بلدان ايتو. شاف في au fur et à mesure تاع لي زونتروتيان j'ai eu des bons résultats كيما يقولوا في لي زونتروتيان، لي بون ريزولتا في لي تيست بسيكوتكنيك، لي تيست تاع لا لونغ، لي تيست تكنيك. خيروني داوني يعني افيك اون بروميس دومبوش،
وخلصوا لي انا شخصيا، خلصوا لي ليكول، خلصوا لي يعني المدرسه تاع البترول، الكورسوس سكولير تاعي كومبلي، وانا خالص عندي شهريه تاع مي كوليغ اللي خدامين وانا ما خدامش راني في ليكول. ستادير شوفوا الانسان، نعطيكم هذا ليكزومبل هذا ماشي يعني ما تشوفوش من باب يعني الانسان او يحكي في حياته ولا تكبر ولا. شوفوا يعني الانسان اللي ما يطلقش وثابت في ربي وعنده معنويات وما يطلقش ويضارب ويساكروش وعنده لا فولونتي يخدم ويزيد يقرا، والله تلحق دي فوا يجولك واحد يتلوك يشوكيوك في حياتك، ما تستناهمش كاع، ما تستناهمش كاع. صبت روحي صدقوني يا خوتي والله العظيم، صبت روحي عندي ان صالير كومبلي à part quelques primes, عندي salaire complet. C'est-à-dire j'étais salarié, c'est de la formation continue. Salarié تاع هذيك الشركه كانت à l'époque وقيلا la première ولا la deuxième. شركه كبرى في البترول، في ليكول تاع البترول نقرا ويخلصوني ونكمل الكورسوس تاعي à condition d'obtention du diplôme تسيني طون نشاط ديريكت. دخلت يعني او طونكو تكنيسيان سوبيريور، يعني عندهم ديريكتورمون. شوفوا الانسان منين جا وكيفاش بدا. لقيت روحي خدام في واحد خدمت مام في دي زوزين تاع ريسيكلاج تاع الزبليت وحاشاكم، يعني ما الانسان تامر تو تي بوسيبل، كل شيء ممكن. الانسان باك يخدم عقله ولا فولونتي، ستادير لا فولونتي، ما فو با انسان يجيك يبريزيك ولا يكسر لك المورال. تو تي بوسيبل ميم في لوروب وين الناس يدخل خدمه قلاله تروح حابسه، ما كاش منها خوتي. نعرف ناس انا جاو معايا في لا ميم بيريود بلوس 20 والله العظيم غير شوفوا خدموا بالك عام عامين راهم عايشين بلي زاد والارامي ليومنا هذا. يقول لك الارامي انا والمراه تاعي نديروا 4 دراري ورانا قاعدين وتلقاها مكسل ومريح. وهذه في كاع لي بي اوروبيان وين كاين لي زاد، من في لا هولندا سا اكزيست، في لا بلجيك سا اكزيست ايتو. سيتادير كاين دي فوا يخدم هكذا ولا يروح يدير فورماسيون جوست باش يفاليدي دي زور باش يكملوا له ويعاودوا يعطوا له هذيك، يكملوا يعطوا له المساعدات هذوك. دونك يا خوتي اللي يقول لكم الخدمه يكوبي لك رحمه ربي، يقول لك الخدمه في اوروبا ما كاش، كذاب. تو ديبون دو نتايا شكون وكيفاش داير واش عندك في جيبك التاهيلات. هذه هي نقطه النهايه. وما نحكوش على الناس اللي سون سوبر كاليفي، اللي عندهم دي غروز انجينيورا في البلاد، الناس اللي جات دي دكتوراه بلي ماجستير اي تو، هادو سي انكور بلو فاسيل ليهم que ça soit par le biais تاع s'inscrire dans une fac les études ويخدموا étudier c'est-à-dire يقراو obtenir diplôme avec une mention. هذاك encore c'est plus facile ليه. les médecins كيف يخدم autant qu'interne يفاليديو لو الدبلوم تاعو، فيها تماره وصي مسكين. ميم يعني ميم تكون دكتور وفيها شويه تماره بصح يتيان لو كو، يدير لي كور دو سوار، يغوفاليد سي ديبلوم. اون فوا كو يجيب ليكيفالون تاع الدبلوم تاعهم ومن بعد خلاص هذه الخدمه. ميم قلت لكم اصغر مهنه، المهم مهنه بالورقه تقدر تعاود باش تفاليديها، دير نهار دير كوارتك تروح ان سون دو فورماسيون تعاود تقرا 6 موا عام غير باش تفاليدي هذيك المهنه تاعك بالدبلوم. الجيرو لو ديبلوم تو بريزون دو ديبلوم ان امبلويور يديك تخدم. كاينه الخدمه هي يعني الشرط هي برك كوارت شويه ان تي بو كومبليكي، بصح الكوارت كيف كاين بوسيبيليتي اللي يكون يعني مقيع عارف يهضر ومربيتو يلقى مرا ويتزوج، ما كاين حتى مشكل. ما يقبحش برك وما يقعدش في باربيس وما يقعدش في سارتان كارتي تاع مارسي ولا سارتان كارتي في لا هولندا وين كاين تاوعنا والمشاكل. يعني هذا ما كان خوتي، يعني الانسان يفيتي لي بروبليم. دبلوم في جيبو، التربيه والتاهيلات وعنده معطيات شابين، يعني يكون انسان مبتسم، انسان مربي، عنده هذا وليد فاميليا كما نقولوا حنايا، عنده مهنه والله العظيم وين يروح يعيش يا خوتي. دونك هاد الفيديو هذه قلت لكم فيها دوطخ فيديو مازال ان شاء الله غير بالعقل اون فا افونسي. عندي اون شان واسمها باب الواد حيدره للناس لي زابوني سور سيت شان اللي ما يعرفوش يعني بلي عندي اون اوتر شان تري انتريسونت. هذيك لا شان تهضر على بزاف السياسه، الوضع السياسي في الجزائر. سي سا فوز انتريس مرحبا بكم سور لوتر شان باب الواد حيدره. ونقول لكم جيسبر لا فيديو عجبتكم، الله يستركم ويحفظكم، يحفظ بلادنا ويحفظ كاع الجزائريين والامه الاسلاميه ان شاء الله. والسلام عليكم.